وان شاء الله مقابله اليوم غتكون مربوحه، ان الوداد ديما الصفوف الامامية ديال بحال الجيش ديال سيدنا الله ينصرو، بقى غادي قدام، ما كاينش حدود، ما كاينش سد المانع، ما كاينش، كاين الفوز الفوز الفوز. بقينا كنربحو كنربحو كنديو القاب، عرفتي شنو ملينا، والله الا ملينا. اول مرة كديو القاب فابور يعني ما خسرتوش ريال. لا والو، حنا شوف، حنا جمهور كاين، ها هي شوف الوينرز، الله يرحم لكم الوالدين، وديما شوفوا ما كاين لا فوضى لا والو، الشعارات والهتافات والنظام، والدليل على ذلك بان الوينرز منظمين والكابو ديالهم ناضي. جاو هنايا، جا شحال من فرقه اللي لعبات مع الوداد في كازا، وتقول جمهور واحد من دوك الوينر جا ولا دار بالباله ولا خلق مشاكل ولا، والامن والامان. وتحية للناس ديال الامن اللي هو ساهرين وواقفين لهذا الشيء من صغيرهم حتى لكبيرهم، وتحية للحموشي والناس اللي مأطرين هاد البلاد هادي ومقادين الامور، من المطار محمد الخامس حتى الفندق ماريوت، امور على ما يرام، امور sécurité، الامور ناضيه. صعيبة. مباراة شوية غتكون صعيبة شوية، لان غيكون فيها شوية ديال الاحتكاك، والفرقة déjà قبل ما ذاك العام اللي قبل ما ربحاتش وخسرات مع الوداد، وباش عجبتني بروح رياضية هنأت الوداد وهنأت الفريق الوداد، وان شاء الله اليوم عاوتاني غيهنئونا، وان شاء الله في جنوب افريقيا ان شاء الله غنهزوا الكاس تما وغنحتفلوا به وغنهديو الملك ديالنا الاول سيدنا الله ينصرو لينا، لانه هو الرجل الاول في الرياضة. رسالتك لسعيد الناصري؟ سعيد الناصري خليك ديما غادي لقدام، حنا راه معاك في السراء والضراء، جبتي الكاس ما جبتيش، خسرتي ربحتي، احنا معاك، حنا بغينا رئيس واحد هو الناصري الله يخليه لينا، la classe la classe ديال la classe، بدون مقامره، ما كيهضرش بزاف، ما كيخرجش بزاف، وما كيجيش، كيجي غير في النهائي. باش تعرف هنا الرؤساء اللي واصلين top number 1، ماشي كل ساعة لقاء هادي مشى هو كيدير l'esthétique، هو هنا هو غادي بالطوموبيل، لا شي حاجة. ها هي من عندي احتراماتي. رجل المقابلة غيكون سيدي هو الحارس مطيع، مطيع، كنعطيه التحية. وبالنسبة للاعبين الاخرين راه كلهم غيجتهدوا، ونجم كنوصيك كفرات، كورنينات، بيلانتيات، وكنطلب من المدرب يدخل ونجم من الاول ديال المباراة، حيت هو اللي غادي يحرك المباراة، وهو اللي غادي déranger ليا، غيبرزط ليا دوك المدافعين وكل شيء، لانه الا ما كاينش اوناجم au départ راه الوداد غتعاني. دخل ليا اوناجم، اوناجم ضروري، اوناجم ها هي من عندي تحية، كتعجبني ودادي وغتبقى ديما ودادي. كنتمنى المغاربة يشجعوا الوداد ويحيدوا هذيك ديال انا عندي هذه الفرقة، انا كنشجع هذه الفرقة. دابا حنا لاعبين على ال drapeau ديال البلاد، لاعبين على ال drapeau الاحمر والنجمه الخماسيه. النجمة الخماسيه ما كايناش في شي بلاد اخرى، البلد الوحيد اللي ما فيهاش الهلال هي المغرب، لانه المملكة الشريفة عندها تاريخ، عندها تاريخ كبير، والدليل على ذلك كل مدينة عندها التاريخ ديالها. المغرب بدون منازع number 1. شكرا. والدليل على ذلك عاوتاني هو الجغرافيا ديال البلاد، جات هي البوابة ديال اوروبا وامريكا وافريقيا، والدول العظمى الان دابا في هذا الوقت هذه كتنافس باش تكون صديقه للمغرب و grand businessman مع المغرب. انا عارف المغرب غادي قدام، هو المنافس الاول باش يشد افريقيا ويغيرها كاملة. رسالتي للعابه يكونوا رجال ويلعبوا اللعب ديالهم عادي وما يتستريساوش، ويلعبوا لعب ساهل ويكونوا فاهمين ودقة دقه، بنادم ما يشدش كره يبقى يدور فيها يعجن فيها، يدو في يد خو دايرة كره باش هي باش دايرة. والدفاع عاونوا الدفاع، عاونوا لي الجول، وفورسيو شوية، ديما فورسيو، ما تقرديوش اللور، لعبوا على القدام، ديما طالعين هابطين. انا شوف الوداد ديما فحال هكا، راس الحربة هو الجمهور، الجمهور هو راس الحربة، هو اللي كيدفع، هو كيدفع الفرقة، هو اللي كيشجعها، هو اللي كيعطيها الدعم الكامل، فهمتيني؟ وديما وداد، وتحية وداديه، وداد الامة اللي غدير لكم الغمة.